السلام عليكم خوتنا الترسيانات، مرحبا بكم والف مرحبا. لاباس. اليوم غنقولوا الثمنات ديال الكابل شحال وصل في السوق تقريبا، وال disjoncteur وال différentiel وتقريبا ال câble armé. يعني غنقولوا اثمنه تقريبية، تقريبا غيكون واحد شوية ديال الفرق، يعني تقدر تلقى شوية ناقص شوية زايد. المهم معليش، غنبداو من un 5. un 5 تقريبا حاليا في السوق يعني بين 250 حتى 270. بالنسبة لل deux 5 بين 390 حتى 420. بالنسبة ل 5 5 تقريبا من 11.5 حتى ل 13 درهم بالنسبة للمتر هذا. بالنسبة لل différentiel ديال Angélique من 110 حتى ل 130 درهم. بالنسبة لل disjoncteur من 550 حتى ل 580 درهم. بالنسبة لل câble armé deux fois 10 من 55 حتى ل 58. بالنسبة ل 4 fois 10 من 78 حتى ل 80 درهم. بالنسبة ل 4 fois 16 من 120 حتى ل 130 درهم. حاليا بالنسبة les câbles ديال النحاس كلشي تزاد، داكشي علاش الأثمنة تقريبا كلهم زايدين شوية. قبل كانوا هابطين شوية، ولكن الآن مع هذا الغلاء وهذا الشيء اللي كاين ضروري شوية ديال الزيادات. وبالنسبة كاين ال coffret، كاين ال piquet de la terre، كاين coffret carré، كاين البواطة ديال ال branchement. بواطة ال branchement تقريبا 170 حتى 180. coffret carré تقريبا 160 درهم. ال coffret العريض الصغير من 145 حتى 150. يعني أثمنة جد مناسبة. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، مرحبا. الرقم في اول تعليق، ونديروا ليه اثمنه جد مناسبة ان شاء الله.